قاعدة كده لقيت ولادي بيقولوا هنروح نشتريه، قُلت لهم: "حرام عليكم لمّا نصرف الفلوس دي كلّها في حاجة مش مضمونة، ما إحناش عارفين هناكل إيه." أهلًا وسهلًا بيكم في شُغلة وحكاية، مع بعض النهارده هنعمل روتين مطبخي خفيف سريع كده، حاجة كده إيه ترضي الولاد. طبعًا هنبدأ نسمّي الله ونصلّي على رسول الله عليه أفضل الصلاة والسلام مع بعض كده في شُغلة وحكاية، والنهارده هننقع ونعمل الترمس ونعمل حاجة جميلة كمان في آخر الفيديو هتعجبكم جدًا، جدًا. طبعًا معانا كده كيلو من الترمس البلدي، هننقّيه كويس جدًا ونشيل منّه أي بواقي كده وأي حاجة واحدة بايظة واحدة كده والّا كده، خدوا بالكم في فرق كبير جدًا بين الترمس البلدي والترمس السُكّري. الترمس السُكّري بيتعمل في يوم واحد بس، الترمس البلدي بيقعد حوالي أسبوع أو حوالي 5 أيام، يعني أقول لِك ممكن كمان 4 أيام، بس حسب طبعًا ما بتغيّري عليه المَيّة. طبعًا ده للناس الجميلة اللي هي لسه أول مرّة تتعلّم يعني إيه إن هي تغسل الترمس أو تنقعه أو تسلقه أو تسلقه إزاي أو طريقة سلق الترمس، طريقة سهلة سريعة. طبعًا الترمس بتاع العيد بألف هنا وشفا خلص، هنبدأ بقى نعمل ترمس عشان شم النسيم طبعًا ولازم نكون إيه، شوية حاجات كده هي عادات وتقاليد مش عارفة هو عندنا في مصر دي عادات وتقاليد عندنا، لكن ما أعرفش برّه مصر بقى عاداتكم وتقاليدكم إيه في الأعياد. طبعًا إحنا بنتعامل مع أعياد الربيع على إنها أعياد طبعًا زي ما أنتم عارفين. المهم النهارده طبعًا نقعت الترمس حوالي 5، 6 ساعات كده، من بالليل للصبح أو من الصبح لبالليل، المهم هتلاقي حجمه كده تضاعف، اغسليه كويس جدًا، وبعد كده هترفعيه على النار في مَيّة نضيفة وغلوتين 2 بالضبط. أنا عايزة أقول لِك أول ما يبدأ يغلي كده غلوة و2 اطفي عليه على طول وغيّري المَيّة على طول، اوعي تسيبيه يغلي كتير علشان ما يبوظش منِّك. ما تنسينيش بقى بلايك جميل منِّك وشير للفيديو لو عجبِك الفيديو، ويا ريت دلوقتي تكتبي لي في الكومنتات بسرعة تتوقعي هاعمل إيه في آخر الفيديو، أكلة جميلة ولادنا كلها بيحبوها، ولادنا كلّهم بيحبوها وبيشتروها بالغالي من برّه، وإحنا كتير بنخاف عليهم، كبار وصغار والله بيحبوها. مع بعض كمان في شُغلة وحكاية بنحكي حكاية من الواقع، حكاية من الحقيقة، حكاية اجتماعية موجودة في بيوت كتيرة جدًا مننا. المشكلة النهارده مشكلة 2 إخوات واقعين في بعض، غريبة أوي، ولدين ولد كبير وولد صغير شوية أقل منّه تقريبًا بسنتين أو ب3، المشكلة بسبب واحدة يعني بنوتة يعني. الأخين واقعين في بعض والحقيني ومش عارفة أتصرّف إزاي. إخواتي بيحبّوا بعض جدًا ومترابطين جدًا، لكن طبعًا جه أخويا الصغير في يوم من الأيام ولقيته بيقول لي: "في بنت جميلة أوي شُفتها وعجبتني وعايز أتقدّم لها." طبعًا قال لي: "أنا وماما وبابا." فطبعًا خدنا الموضوع كده إيه، كُنّا مفكّرينه بيهزّر. المهم خدنا الموضوع قال: "والله بجد أنا عايز أخطب." "طَب أخوك الكبير لسه ما خطبش؟" قال لهم: "أنا ما ليش فيه، أنا أُعجبت ببنوتة جميلة وناس كويسين وأخلاق وحاجات كتيرة جدًا والمهم أنا عايز أخطبها." طبعًا أنا بابا طبعًا فرح، ماما كمان فرحت، نِفْسها بقى تجوّز ابنها. المهم خدنا أخويا الكبير جِه وجاب حاجات معاه حلوة وكده ورُحنا نزور العروسة وأهلها وخدنا ميعاد منهم ودخلنا، فالعروسة لقيت عينيها بتلمع ومبسوطة جدًا وعايزة أقول لكم كانت سعيدة وأهلها ناس مبسوطين صراحة وكانوا مبسوطين بينا وإحنا مبسوطين جدًا. المهم قعدنا كده واتكلمنا، العروسة عينها ما شالتهاش من على أخويا الكبير، عينها عمّالة تشيل وتحط عليه ومبسوطة بيه أوي وفرحانة وحاسة إن هي أصلًا يعني زي ما تقول كانت مستنياه والّا إيه ما أعرفش. المهم لمّا قُلنا لها اسم العريس شاورنا لها إن ده يعني هو ده العريس، طبعًا حسيتها اتصدمت ووشها اتغيّر ووشها وجاب ألوان وحسيت في حاجة غلط. أنا كأخت أو كأخت العريس أو كبنت يعني فهمت البنت اللي قدّامي. المهم لقيت البنت كده اتغيّرت ووشّها لوّن وفي حاجات غريبة حصلت. المهم يا حبايب قلبي، طبعًا لقيت أول ما روّحنا البيت قُلت لهم: "في حاجة حصلت يا جماعة قالوا كُلّنا لاحظناها." البنت قالت أنا قُلت لماما وبابا إن العروسة كانت تقريبًا مفكّرة إن أخويا الكبير هو العريس، فأخويا رَد عليّا وقال: "طب وليه لأ ما باكونش أنا العريس؟" هي البنت مؤدّبة وحلوة كويسة وبنت ناس وحاجات كتير. بَص أخويا الصغير كده له قال له: "إزاي يعني؟" قال له: "إيه المشكلة؟ هي بنت وأنت أصلًا ما كنتش تعرفها وإحنا رايحين نتقدّم لها بظروفها، أنا أُعجبت بيها وهي أُعجبت بيّا من أول ما دخلت وفكّرتني أنا العريس." قال له: "أنت بتتكلم بجد؟" قال له: "أيوه باتكلم بجد، هاروح أتقدّم لها طالما ارتحت ليها وهي ارتاحت ليّا و أتجوّز أنا طالما أنا أصلًا كده، كده ما كنتش لاقي عروسة وأنت شوف لك واحدة تانية."
حسيت إن أخويا الصغير اتغيّر خالص كده ونفسيته تعبت، وأنا مش عارفة أتصرّف إزاي. وبدأ أخويا الكبير يحكي عنها وبدأ يسأل عنها وبدأ يشوف صورتها وبدأ خلاص إن هو زي ما نقول كده إيه، كان مستنينا ندوّر له على عروسة والّا إيه، زي ما تقول لقى القيّة زي ما بيقولوا. الحل إيه؟ إخواتي هيخسروا بعض؟ تفتكروا هُم الاتنين يسيبوها والّا فعلًا نسمع كلام أخونا الكبير ونروح معاه؟ يالّا بينا بقى نسيب المشكلة وهاسمع رأيكم في المشكلة في الكومنتات، ويالّا بينا نعمل الإندومي. هنعمل إندومي النهارده، إندومي بيتي صحّي لذيذ سهل وجميل بطريقة حلوة جدًا. هنجيب طاسة كده وفيها شوية زيت، وهننزل بمعلقة من الكاري على معلقة من الكركم ومعلقة من بابريكا وشوية من الشطة حلوين، وكمان بصل باودر وتوم باودر. بُصّوا، وعندِك كمان 7 بهارات، الصراحة يعني أنا نزلت بشوية بهارات حلوين، وتقليبة كده حلوة حبة كزبرة ناشفين كمان، وهدّيت النار شمعة. وجِبت كمان مرقة الدجاج بقى، أنا كنت عاملة تقريبًا كيس ونُص، يعني كيلو إلا ربع أو أقل من كيلو إلا ربع شوية، ونزلت كده بواحدتين من الماجي برضه على الزيت. عايزة أقول لكم بقى نَفَس وريحة حاجة ما فيش بعد كده. كنت بقى طبعًا حطيت شوية ملح وشوية زيت صغيرين على الحلة التانية وباسلق المكرونة، تقليبتين وهتطفي النار على طول. وأول ما المكرونة بتاعتِك تتسلق صفّيها كويس جدًا واغسليها طبعًا علشان خاطر النشا اللي فيها، وهنيجي نزوّد المكرونة شوية مَيّة كمان وشوية زيت ونقلّبهم تقليبة كويسة. تنسينيش بقى لو أنتِ لسه قاعدة ما عملتيش لايك، اعملي لي لايك جميل منِّك وكومنت حلو عرّفيني بتتابعيني من أي مكان داخل مصر والّا خارج مصر. طبعًا شرف ليّا إن أنتِ تكوني مشتركة في قناتي. طبعًا زي ما أنتِ شايفة كده، خلاص أنا مش هازوّد كمية المَيّة أكتر من كده، هننزل بقى بالطشة الجميلة بتاعتنا دي. أنا عايزة أقول لكم الريحة واللون والطعم، لو حابة تزوّدي شوية بابريكا كمان عشان اللون ما فيش مشكلة، حبّة شطة كمان برضه تمام زي الفل. المهم يعني حسب ما ولادِك بيحبوها. طبعًا ولادي بقى أنا عايزة أقول لكم كده ادّيت لها غلوتين 3 مكرونة مع التتبيلة دي كلّها، أخدت كده من الطعم والريحة. وزوّدي بقى الملح حسب حسب يعني المتاح عندِك أو حسب اللي أنتم بتحبوه. الزيت كده خَد ريحة كل البهارات، البهارات عايزة أقول لِك طبعًا لمّا بنحطها في الزيت ونقلّبها تقليبة واحدة كده، بعد كده هتغرفي بقى الطبق الخطير ده. شايفة الجمال؟ والله شايفين الجمال؟ أنا عايزة أقول لكم أنا مش من عشاق الأندومي ولا حاجة، لكن أنا فعلًا أكلت معاهم في اليوم ده، ريحته كانت روعة. كمان كنت مزوّدة الشطة كده شوية صغيّرين، وده أحلى أندومي طبعًا. عارفة أنتِ عاملاه إزاي، عارفة البهارات بتاعتِك شكلها إيه، الطبق كمان يفتح النِفس. ما تنسينيش باقول لِك باللايك الجميل. وهنشوف بقى الترمس بتاعنا بعد ما استوى. طبعًا كده نقعناه وغسلناه وغيّرت عليه المَيّة حوالي يومين أو 3، كل ما تدخلي المطبخ كده رايحة جاية غيّري عليه المَيّة. وبعد كده في علبة في التلاجة ضبّطي الملح بتاعِك وكمان شوية من الشطة، وهتحطّي في علبة كده في التلاجة على الرف، وهتطلّعي حبّة بحبّة طبعًا عشان إحنا إيه، خدي بالِك إحنا يا ريت ما تغطّيش الترمس، يا ريت ما تغطّيش الترمس وهو في التلاجة. وبعد كده هتطلّعيه شوية صغيّرين وعليهم عصرة الليمون، لو حابة تزوّدي الشطة تزوّدي الملح، بألف هنا وشفا. بدل ما نروح طبعًا داخل الصيف بقى عندنا، وكمان بنروح بقى النوادي والكلام ده كلّه ونشتري الطبق صغيّر بقد كده، لأ، خدي معاكِ الطبق بتاعِك أو الكيس فيه شوية من الترمس لكل عيّل صغيّر والّا حاجة، لو نِفسه هفّته عليه والّا بتاع. دي باقول لِك دي درجة سِوَى الترمس بتاعنا الجميل. الترمس شكله يفتح النِفس، حطّه بقى يالّا على التلاجة على طول، ما تحطّيش الغطا على العلبة، ولو عارفة اكتبي لي في الكومنتات.